ازيكم؟ الحلقة دي هنراجع ونناقش فيلم سيكو سيكو. بعد ما اتفرجت على الفيلم بصراحة أنا مستمتع جدا، استمتعت جدا بالفيلم ده، والفيلم عجبني جدا. واحد من أفضل الأفلام الكوميدية آخر 15 سنة أو 20 سنة، ومش أفورة بصراحة. الفيلم حلو جدا ومليان مواقف كوميدية، وكل حاجة في الفيلم بصراحة عجباني، وخارج مبسوط بعد ما اتفرجت على الفيلم. فمن غير مقدمات كتير يلا ندخل في الموضوع على طول. فيلم سيكو سيكو بطولة عصام عمر وطه دسوقي، وبيشاركهم البطولة ديانا هاشم وطارق عماد وباسم سمرة وخالد الصاوي وعلي صبحي وأحمد عبد الحميد، وإخراج المخرج المتميز جدا واللي أنا بحبه وبعشقه حرفيا، عمر المهندس، وتأليف محمد الدباح. وقصة الفيلم بتحكي عن يحيى وسليم، ولاد عم مش طايقين بعض، فبيتجمعوا عشان عمهم اتوفى وساب لهم ورث، والورث ده بضاعة، فهم لازم يبيعوا البضاعة عشان ياخدوا الورث بتاعهم. فمن هنا بتنطلق أحداث الفيلم. بصراحة الفيلم عجبني جدا من أول مشهد. الفيلم بيخطفك، الفيلم من أول مشهد بيخطفك معاه. الريتم بيبدأ من أول مشهد عالي، الريتم سريع، الأحداث سريعة جدا، مفيش ملل. بصراحة عجبني جدا الفيلم. والفيلم ده المواقف الكوميدية معمولة فيه بذكاء، مواقف متعوب عليها ومكتوبة حلو جدا، ومفيش تحس فيها كليشيهات، لا، في حاجات جديدة بتضحك، وانت مش هتضحك بان انت تبتسم، يعني هتضحك جامد، لا انت هتضحك جامد بصراحة. اللي داخل الفيلم ده واتفرج عليه عارف انا بتكلم عن ايه. الفيلم بصراحة حلو جدا جدا، وبالنسبة لي ما شُفتش أفلام من سنين كتير بالحلاوة دي، تحس كده ما فيهاش غلطة، لأ، الفيلم متعوب عليه. عمر المهندس بصراحة ياخد الcredit على الفيلم الحلو ده. الtransition، النقلات بين المشاهد وبعضها سلسة وسريعة، وتحس كده فيها أفكار جديدة وتخطفك بصراحة. الtransition عجباني جدًا في الفيلم. المونتاج بصراحة سريع جدًا وحلو ومحمّس كده، والموسيقى بتاعة الفيلم مناسبة لأجواء الفيلم وأجواء القصة اللي بتحكي عنها الفيلم. بصراحة الموسيقى عجبتني جدًا ومميزة، وهترن في ودنك ومش هتنساها حتى بعد ما تخرج من الفيلم. بصراحة الموسيقى كانت حلوة جدًا، والمونتاج بصراحة والإخراج، الريتم بتاع أحداث الفيلم بصراحة حلو جدًا. عصام عمر وطه دسوقي الchemistry خطيرة ما بينهم، تحسّوا بيمثّلوا مع بعض من سنين كتير، فأتمنى يعني ما يكونش ده آخر تعاون مع بعض. بصراحة هم حلوين جدًا، وأتمنى برضه عمر مهندس يكون معاهم في فيلم تاني. الفيلم ده بصراحة تحسّوا كده كل الcast عاملينه بحُب، عاملينه بشغف. فيلم حلو جدًا بصراحة، وهتستمتع. لو أنت ما اتفرّجتش على الفيلم بارشّح لك فيلم سيكو سيكو، لازم تتفرّج عليه. فيلم حلو جدًا على مستوى الكوميديا، وخصوصًا يعني عصام عمر. أنتم هتتفاجئوا باللي أنا باقوله ده بصراحة، يعني عصام عمر كان أكتر واحد بيضحّكني في الفيلم. طبعًا في ناس يعني هتقول إن الكوميديا دي أكيد لعبة طه دسوقي، فإن هو مميز في الجانب الكوميدي عن عصام عمر، لكن بصراحة اللي هيدخل الفيلم ده عصام عمر كان خطير جدًا. كان بيدّي شوية ريأكشنات كده في مشاهد، كان حرفيًا كمية ضحك رهيبة كانت في السينما. فأنا استمتعت جدًا بالفيلم ده يعني. وطه دسوقي في مشاهد هو حرفيًا شايلها لوحده، يعني one man show. الكوميديا كلّها بصراحة متعوب عليها في الفيلم ده. السيناريو لمحمد الدباح والقصة طبعًا متعوب عليهم. الحبكة حلوة جدًا، الشخصيات مترابطة، تحس إن الموضوع مش فاكك، لأ، الموضوع ضامم جدًا ومتعوب عليه. محمد دباح عامل سيناريو خطير جدًا في الفيلم ده، والفيلم متماسك جدًا على مستوى القصة والأحداث، والربط بين الشخصيات وبين بعضها كان حلو جدًا ومميز. وطبعًا قبل ما أدخل الفيلم ده أنا كنت متحمس جدًا عشان خاطر عمر مهندس. اللي شُفته برضه ده يدل إن في مُخرِج شاطر جدًا ومتمكن من أدواته. انتظروا عمر مهندس، بصراحة مُخرِج شاطر جدًا وعارف إمتى هيهدّي، إمتى هيعلى بالفيلم، إمتى الأحداث مش عارف هتروح فين، لأ، تحسّه كده ماسك عصاية بيتحكّم بيها بأحداث الفيلم. عجبتني جدًا الأحداث بتاعة الفيلم، القصة متعوب عليها جدًا، ما تحسّش كده إن في كليشيهات، لأ، كل حاجة جديدة في الفيلم. الكوميديا جديدة، الإفيهات جديدة، ما فيش حاجة مبتذلة أبدًا. نيجي بقى لحاجتين كده ما عجبونيش في الفيلم، حسيت يعني كان محتاجين يتعملوا أفضل من كده. الline بتاع طه دسوقي وديانا هاشم مع بعض، حسيت اللاينين دول كانوا محتاجين شغل أكتر من كده. الline بتاع طارق عماد وعصام عمر، حسيت النهاية بتاعته كانت المفروض، عايز أعرف تتعمل بأحسن من كده، يعني الطريقة اللي اتنهت بيها القصة بتاعتهم. وحتى برضه طه دسوقي وديانا هاشم برضه الline بتاع النهاية بتاعه حسيت برضه ما عجبنيش، يعني حسيت كان المفروض
يتعملوا بأفضل من كده. حسيت يعني اللاينين كان المفروض كانوا يبقوا أقوى من كده يعني، بس يعني overall يعني الفيلم بصراحة أنا استمتعت بيه جدًا، وخارج من السينما مبسوط. باقي الممثلين طبعًا في الفيلم ده يعني باسم سمرة ما ظهرش في مشاهد كتير، بس كان في مشهد بينه وبين طه دسوقي في أول الفيلم كان خطير جدًا، وقاعة السينما كلها كانت بتضحك في المشهد ده، ومشهد بصراحة معمول حلو. حاسس إن في شوية creative في المشهد ده بصراحة، مش مستاهلة، لأ بصراحة كان مطلّع كمية ضحك قوية جدًا. مش عايز أنسى علي صبحي بصراحة، من بداية ظهوره وهو كمية المشاهد اللي كان بيطلع فيها كان كلّها ضحك، يعني بين عصام عمر وطه دسوقي وعلي صبحي كان في ثلاثية كده حرفيًا بتطلّع ضحك. كل المشاهد اللي كان بيظهر فيها كانت مش بتنتهي غير إن أنت بتضحك جامد جدًا، وكان بصراحة مميز جدًا، وبصراحة أضاف لعنصر الكوميديا كتير جدًا علي صبحي. كل الشخصيات اللي في الفيلم طارق عماد وديانا هاشم وكل الممثلين بصراحة كل واحد قام بدوره على أفضل ما يكون، وكل الممثلين بصراحة عاجبينّي جدًا كتمثيلهم في الفيلم، والفيلم عجبني جدًا وأنا طالع مبسوط جدًا. وبصراحة الفيلم ده هيعيش كتير، يعني الفيلم ده مش هينتهي، أنت هتتفرّج عليه مرّة أو 2 لأ، الفيلم ده أنا حاسّه من الأفلام اللي هتعيش للكتير جدًا، لإن الفيلم معمول حلو والكوميديا فيه جديدة ومش مستهلكة وفيه ضحك كتير بصراحة. فاللي ما اتفرّجش على الفيلم ده بارشّح لك تدخل فيلم سيكو سيكو هتنبسط، على ضمانتي الشخصية. فيلم حلو جدًا ويستاهل إن أنت تروح له سينما، بصراحة هتستمتع جدًا. طبعًا برضه ما تنسوش تقولوا لي رأيكم في الفيلم، اللي اتفرّج على الفيلم يقول لي رأيه إيه الحاجات اللي عجبته وإيه الحاجات اللي ما عجبتوش، وتتفقوا في اللي أنا قُلته والّا لأ. طبعًا لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب عشان تشوفوا كل جديد، ويالّا سلام.